واش الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم جيت نتكلم على واحد الظاهرة اللي vraiment ثارت الانتباه ديالي في المغرب، اللي هي كثرت ديال السعايه. السعايه صاحبي كنتمو غاديين غير في الطوموبيل يعني. واش الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم جيت نتكلم على واحد الموضوع spécial اللي ثار الانتباه ديالي وثار الانتباه ديال اغلب المغاربه، واللي هو السعايه. السعايه ولات اكثر من هذوك مول الجيلي صفار. انا ما كنهضرش على داك السيد اللي محتاج، اغلب الناس اللي محتاجين ما كيقدوش يمدوا يديهم في المغرب حاليا. كنلقاو في l'auto-stop جميع انواع الجنسيات وجميع انواع الاحتيال بطريقة ديال السعايه. يعني انت المغربي مضطر انه لا خرج من الدار خصو يطلع معاه 100 ولا 4000 ريال، 100 درهم ولا 4000 ريال باش يمشي في الطريق عادي، لا يطلب له شي حاجة يعطيها له بلا ما يستافد هو حتى شي حاجة. كيتم غادي كتوقف في ال parking يوقف عليك مول الجيلي، توقف في auto-stop يوقف عليك شي واحد الشرويطه كيبقى يمسح الجاج، تزيد توقف في auto-stop اخر يوقف عليك شي شخص، افارقه كيكونوا واقفين في الطريق، تزيد عاوتاني stop اخر تلقى سوريين، تزيد يعني واحد الطريقة يعني ما عرفتش انا كيبان لك بحال دايرين شي مافيا ديال السعايه قداش كل واحد شاد secteur وكاملين متفاهمين. هذا قاد rond-point اللي فلاني ومنظمين، ماشي زعما منظمين، يعني غير كتوقف في stop كيدوزو عليك 11 يعني ماشي كيقنطوك كاع صاحبي، ما كتعرف واش طلع الزاج واش تبقى واقف واش تبقى تسمع له شنو يجي يقول واش ما فهمتش. يعني ظاهره يعني هي اصلا ممنوعة، لكن ما عرفتش كيفاش. انا متاكد ان دوك الناس ما محتاجينش، كتلقاه كتافو صحيح مريقل ناضي هو هذاك وقابض ديك الطريقة ديال السعايه، هو عاجباه. ولاو كيطوروا المهارات دابا، اللي تيهز دري صغير معاه، اللي كيهز الشرويطه، اللي كيهز هذيك ديال الزاج، اللي كيهز يعني بزاف ديال الحوايج. مازال نقولوا حنا داك الناس اللي كيبيعوا مثلا كلينكس ولا هذا ماشي مشكل، تجارة كيبيع ويشري الله يسهل عليه، يشري منه 3 4 الدنيا هانيه، واحد ما كيدير حتى شي حاجة. وكثارين مشكلة كثار، ماشي واحد ولا جوج، كثار بالعرام. يعني اي stop كتوقف فيه كتجكجكجو عليك، كيمشيو عند الاخر والاخر والاخر، كتلف ما كتعرفش راسك فين كاين اصلا انت. ظاهره vraiment كثر من مول الجيلي صفر وكثر من بوصفير وكثر من كاع داكشي اللي كتخيل. يعني الا جيتي دير بالك معاهم غتبقى غادي وكتفرق في الفلوس. واش الحكومة ما كديرش، ما عندهاش شي قوانين كتنظم هذا الشيء هذا، ولا كتحيدو ولا كتعتقل هاد الناس؟ كاين عاوتاني كما كنشوفوا في شوف تيفي ولا كنشوفوا يعني في الصحافة، كنلقاو مثلا واحد داير قبص في يديه هو ماشي قبص، كاين اللي داير راسو راه مقطع له وجهه هو ما مقطعلوش. يعني انواع الاحتيال كثارو ولاو كيديفلوبيو داكشي ومتفاهمين، والتليفونات وها هو الطوموبيل جاية راه كتعطي الطاف داكشي في السماء، انت ما تعرفش داكشي. خصك تكون يعني رجل استخبارات ولا ما عرفتش باش الريزويات يقبطوا لك في داكشي. اما داكشي غير عادي غادي راه كلشي يضحك عليك، داكشي اللي عندك كامل البنكات خوالك الا بغيتي دير تبقى تعاطف مع هذا وتعاطف مع هذا. والمشكل اللي محتاج اقسم بالله راه في دارو مسكين مكمش وملبدها، ولا طلب لك كيطلب لك خدمة، والله ما يطلب لك الفلوس، تيطلب لك خدمة تيقول لك انا محتاج وما عنديش، وكيطلب لك خدمة تيقول لك يدبر عليا بخدمة، كيمشي يخدم راسو ما كيشدش منك اصلا الفلوس. هادو هما المغاربة الحرار اللي كنعرف انا. هاد الناس ما عرفتش ما سوقيش في الجنسيات ديالهم، لا تا مغاربة كاينين في وسط هاد الافارقة وفي وسط هاد السوريين. يعني الراجل كتلقاه صحيح كذا انا سوري من كذا، كيفاش ما فهمتش، ما فهمتش شنو بغيتي نتعاطف معاك انت صحيح عليا. قاد تخدم سير طلب خدمة عند اي حاجة، restaurant بناي، اي حاجة تعرف ديرها، هو المغاربة يتعاطفوا معاك ويخدموك. ولاني انا كل نهار انا سوري انا سوري، وحتى لا ياش يلا غنبقاو غاديين انا سوري حتى تقوم الساعة. افارقه كذلك كيتجمعوا عليك عرفتي الطوالب، ما عرفتش ديك الكلمة اللي تيقولوا mon ami cousin ولا ما نعرف، عرفتي البلباله، ما عرفتش واش ما كاينش شي برقية يعني تجمع داك تشطب دوك الناس وش تعتقلهم وتعرف شنو عندهم وشكون هما وشنو كيديروا وكيفاش كيخدموا بديك الطريقة. ما فهمتش كيقنطوا الناس فين ما مشيتي يا صاحبي كتلقاهم. انت تعطي المول الجيلي بوصفير، تزيد تعطي لهادو، تزيد تعطي لهذا، صافي صافي مصيبة كحلة صافي. نتمنى الحكومة دير شي اجراء بخصوص هاد الناس هادو. المهم دبر راسها معاهم، يعني هي اللي عارفه شنو خاصها دار، سواء عندهم ولا ما عندهمش، تدبر عليهم ولا ما تدبرش عليهم، داكشي شغلها. كان عندهم تشوف في الاحتيال باش كيخدموا، شغلها هذاك. يعني خاصها دير حل. اي دولة ما تلقاش فيها الناس غاديين بديك الطريقة، ما تلقاش. ساي انا عارف ديك الانسان اللي محتاج، انا عارفه كاين ناس محتاجين وما عندهمش ومن حقهم انهم يعيشوا، ولكن ما كيديروش هادشي. انا ما كنشوفهمش، كنعرف ناس محتاجين والله ما كيخرجوا من الدار بالله، وسبحان الله كاينين محسنين عارفين لمن يعطيو. mais تقنط بنادم في الطوموبيل، عرفتي كلشي كيطلع الزاج، كلشي منيرفي، كلشي كيشوف ديك الظاهرة كيتخربق. انا دايز غير البارح في auto-stop، عرفتي البلباله نايضه، اللي كي الزجاجة اللي داروا بيك تمايا، ما تفهمش شنو كيديروا كاع للناس. المراة هزه دريه صغيره، واحد هز لوحه، ما عرفتش داكشي، الله اعلم. نتمنى ال message يكون وصل. وتنتوما شاركوا معنا التجربة ديالكم في هذه الحاله، واش مع ولا ضد، شنو هي الفكرة اللي طاحت لكم في راسكم، ولا عندكم شي معلومات على هاد الناس. donc ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك، اعجاب والتعليق، وتبارطاجيو مع الشان ديالكم باش تبقاو ديما à jour. تشاو تشاو.